بصبح عليكم مشاهدينا الكرام، اهلا بحضراتكم وفقرتنا دنيا الجمال مع دكتور منير وليم لبيب كبير جراحي التجميل. بصبح عليك يا دكتور. صباح الخير. حقيقة اسئله كتيره جدا جت لنا عن موضوع التصاقات اصابع اليد، واخترنا النهارده يا دكتور ان احنا نتكلم عنها. عايزه اعرف من حضرتك ايه اشهر اصابات اليد؟ الحقيقه لو اتكلمنا عن اصابات اليد فهي مجموعه، زي ما بحب دايما اتكلم عن الاصابات بصفه عامه بقسمها الى 5 مجموعات. المجموعه الاولى اللي هي مجموعه التشوهات الخلقيه، ودي اللي هناخدها في الحلقه دي بالتفصيل، سواء كانت التصاق الاصابع او الاصبع الزائد او الحلقه الخانقه او الاصبع العملاق وهكذا. المجموعه الثانيه اللي هي اصابات الاصابع الناتجه عن حوادث او عن حروق. المجموعه الثالثه اللي احنا ممكن نتكلم فيها اللي هي اشهر الالتهابات اللي ممكن تصيب اليدين، سواء كانت التهابات بكتيريه زي الحمره او التهابات فيروسيه زي الهربس بانواعه المختلفه او التهابات فطريه زي التنيات المختلفه. المجموعه الرابعه اللي هي ممكن تكون الاورام، ويمكن النهارده برضه هنتكلم عن الاصبع العملاق وانواعه واشكاله المختلفه. الحاجه الاخيره اللي المجموعه الخامسه اللي هي التجاعيد اللي ممكن تظهر في اليد وعلامات الزمن، وايه دور جراحات التجميل في التعامل مع هذه الحاله. خلينا نبتدي يا دكتور بالتشوهات الخلقيه لليد وازاي بيتم التعامل معها. هل زي ما قلنا في فقرات سابقه ان احنا نتعامل فور الولاده مباشره، ولا في سن معين يفضل فيه التدخل الجراحي؟ شوف يا استاذه، صعب ان انا اقول مجموعه التشوهات كلها بصفه عامه ومتى يتم التدخل فيها. الحقيقه على حسب التشوه الخلقي اللي انا هتكلم عنه اقدر احدد اذا كنت هتعامل معاه ويتم التدخل الجراحي المبكر ام المتاخر. فلو على سبيل المثال زي ما احنا الحلقه النهارده هنتكلم فيها زي ما هو موجود قدامنا، اول حاجه نتكلم عنها التصاق الاصابع. زي ما انت شايفه قدامك ان في حاله الاصبع الثالث والرابع ملتصقين ببعض، ويمكن الثاني والثالث والرابع في التصاق بينهم. بين الاصبع الرابع والثالث والرابع في التصاق كامل، ده النوع الاول من الالتصاقات، وبين الاصبع الثاني والثالث في التصاق غير مكتمل. هنا برضو في حاله ثانيه فيها التصاق الاصابع موجود بالنسبه لهذه الطفله. هنا بقى تساليني عن متى يتم التدخل الجراحي. التدخل الجراحي في التصاق الاصابع يفضل ان يكون مبكر جدا، ممكن يكون بمجرد ولاده الطفل، لان هنا السلاميات بتاعه الاصابع بتفرق. يعني نمو الاصابع دايما من النواحي الطرفيه، سواء كان من الطرف الامامي او من طرف الخلف. فهنا اذا التصاق الاصابع بيكون يمكن هنا بنعرض حاله ثانيه برضه في اصبع الابهام، في اصبع ملتصق، في اصبع زائد وفي نفس الوقت ملتصق. هنا يفضل التدخل الجراحي لاستئصال هذا التدخل مبكر جدا. يمكن بنعرض قدامنا دلوقتي يا استاذه حاله ثانيه فيها الاصبع الزائد. والاصبع الزائد اللي موجود قدام سيادتك في المعروض دلوقتي زي ما هو باين من الاشاعه، ده النوع الاول من الاصبع الزائد اللي هو زي ما موجود في الصوره قدامنا، اللي هو اصبع زائد مكتمل النمو من العظام والعضلات والاورده وهكذا. هذا هنا يفضل التدخل الجراحي المبكر لفصل هذا الاصبع. هنا برضو في 6 صوابع في اصبع زائد موجود. هنا برضو في عندنا التصاق، هنا اصبع زائد موجود زي ما انت شايفه 5 اصابع واصبع. يفضل التدخل الجراحي في هذه الحاله في الاصبع المكتمل النمو بمجرد ولاده الطفل. هنا برضو في اصبع زائد وفي نفس الوقت ملتصق باصبع تاني، هنا يفضل تدخل. هنا يمكن في قدامنا تشوه خلقي تاني يا استاذه اللي هو الندبه المقصره في الاصبع الخنصر. وهنا الحقيقه دي حاله وراثيه، الطفل بيتولد صباعه ضامم لجوه. قد يكون السبب عباره عن تشوهات، عباره عن جزء من انواع المناعه، او قد يكون حاجه زي كده هو، فبتدخلي جراحيا. بيكون الوتر هنا اساسا انقباض للداخل، الوتر بيكون قصير بعد الشيء، بتقدر تعملي عمليه زي ما هو واضح قدامنا. بنحاول نطول هذا الاصبع، ويمكن هنا كان مش عندي اصبع واحد، هنا عندي اكتر من اصبع فيها انقباض للداخل، وده انقباض وراثي وموجود في اليدين الاثنين. وده يفضل ايضا يا دكتور اجراء جراحه امتى؟ بعد الولاده؟ بمجرد ولاده الطفل. ليه؟ لان هنا في حاله زي هذه الحالات اذا استنيتي لغايه مرحله البلوغ بيحصل نوع معين من الضمور، ويبقى اطاله الاوتار من الحاجات اللي هي ممكن تكون صعبه. انت هتعمليها في اي سن، لكن الالتئام بيكون في الاطفال الصغيرين بيكون اسرع بكتير جدا من الالتئام بالنسبه للحالات المتقدمه. من المشاكل دايما اللي بنسمع عنها طبيا مشكله الحلقه الخانقه، دي ايه المقصود بيها يا دكتور وازاي بيتم التعامل معاها؟ الحقيقه ده مرض غريب جدا، مرض من امراض المناعه الذاتيه. بنبص بنلاقي ان بين كل سلاميه وسلاميه تتكون ندبه مشوهه مقصره. الندبه دي توصل لدرجه انها تفصل السلاميه، تجي لك الام تقول لك السلاميه دي انفصلت مثلا من شهر، السلاميه دي موجوده من سنه وهكذا.
قد يكون السبب النظريه الداخليه، ودي كان في نظريه بتقول ان في حاجه في داخل الجسم بتكون هي السبب، ودي نظريه كانت 1930. لكن في نظريه جديده سنه 1965 قالت ان السبب سبب خارجي. قد يكون ان الطفل بيحط ايده في عوامل شديده البروده، او قد يكون في شعرايه حوالين طفل الايد الطفل وابتدت تفصل هذا الكلام، او قد يكون في اصابه من الخارج وهكذا. ايا تكون السبب بنبص نلاقي الطفل فجاه امه بتيجي تقول لك السلاميه دي انفصلت، وبعد شويه السلاميه دي والايد دي سلاميه انفصلت وهكذا. جراح التجميل وظيفته هنا ان يدخل في الندبه المقصره التي تخنق الاورده، ويبتدي يغير اتجاهات الجلد بحيث ان يخلي الدم يدخل في السلاميه ويحافظ عليها. طبعا مجرد ما اي ام تلاحظ اي تغيرات بين السلميات في الاصابع لابد ان تستشير طبيب تجميل يقدر يتدخل مع كل سلميه ويغير اتجاهها ونحافظ على العقله بدل ما العقله تبتدي تنفصل وتيجي. والحقيقه دي من الحالات صحيح قليله الحدوث او نادره الحدوث، ولكن علينا ان نتدخل في علاجها. يمكن هنا برضه بنعرض حاله يا استاذه حاجه غريبه جدا، طفل مولود عنده اصبعين ملتصقين وعنده اصبعين قصيرين زي ما انت شايفه. هنا بتتدخلي بمجرد ولاده الطفل بتحاولي تفصلي هذا الاصبع، وفي نفس الوقت في ندبات مقصره اللي انا عاملها بالازرق اللي موجوده قدامك، يعني الاصبع ضم لجوه، بتحاولي تطوليه وتطولي الجلد وتطولي الوتر بحيث ان هو يستفيد. دكتور الشكل للشكل الايد الطبيعي الى حد عاديه. هنا حلقه حقيقه من الحالات النادره قوي لو هنشوفها دلوقتي. طفله عندها الايد شوفي قد ايه، صباعين في جنب وصباع في جنب، والمسافه بين الاثنين كبيره قوي. احنا بنحاول ندخل نعمل عمليه هنا ايه؟ اولا نفصل الصباعين الملتصقين ببعض اللي انت شايفاهم اللي هو الرابع والخامس، وبعدين نضم المساحه بين الايد بحيث انها تعمل كتله ملتئمه جامده يقدر الطفل يتعامل بيها ويمسك بيها اي شغل او يتكلم بيها او يكتب بيها، يقدر يستخدمها في الكتابه في الشرب في الاكل وهكذا. يبقى هنا بتعملي عمليتين، العمليه الاولى بتفصيل الاصبع اللي هو قدامنا بيتفصل ده علشان يبتدي الطفل يستخدمه، والعمليه الثانيه بتضمي النسيج اللي بين اليدين بحيث ان هو زي ما انت شايف اهو بالظبط. هنا بنحاول نقلل المساحه عشان يقدر الطفل يستخدم اصابعه، يستخدمها في الاكل في الشرب في الكتابه وهكذا، لان دي هي الوظيفه. هنا الاصبع بعد ما انفصل وحاولت تضم المساحه اللي بين الاثنين، هذا الطفل لما يكبر يقدر يستعمل. هنا نوع من انواع الاصابات، الانسان هنا عنده اصابه ابتدى يدخل سواء ناتج عن حادث او ناتج عن اي حاجه ابتدى يحصل قطع، بس هنا لازم ناخد بالنا هل القطع ده ابتدى يقطع وتر بس ولا ابتدى يقطع عصب الاعصاب؟ يمكن انا عامل رسم قدام سيادتك، لو حصل قطع يعني هنا الانسان ده مش قادر يضم صباعه اللي فيه القطع، هنا في قطع في الوتر او قطع في العصب. لابد انك انت تتعاملي مع الحاله دي بحيث انك انت تعيدي التئام العصب والوتر مره ثانيه. هنا برضو الولد ده اتقطع قطع وكانت نتيجته مش قادر يفرد الصباعين الرابع والخامس، لازم تتدخلي جراحيا بحيث انك انت توصلي الاوتار مع بعضها وتتعاملي معاها. يمكن هنا الحاله الاخيره اللي بنتكلم فيها اللي هي تجاعيد اليد. واخده البال سيادتك ازاي؟ بيتم شفط الدهون بطريقه من الطرق اللي احنا متفقين عليها، وبعدين زي ما انت شايفه سيادتك بيتم تركيز الدهون وتخفيفها بطريقه معينه. وهنا الايد دي واحده من الناس الاورده زي ما انت شايفه ظاهره والتجاعيد موجوده، بعمليه بسيطه تقدري تدخلي بالدهون بعد تركيزها تحقنيها في الايد بطريقه معينه، بتكون النتيجه بعد كده هو انك انت تقدري تتعاملي مع التجاعيد، ودي حاجه بتفضل طول العمر بالنسبه لليدين. مش محتاجين زي الفيلر والبوتوكس والحاجات دي ان احنا لا، انت بتاخدي حاجه من الجسم تديها للجسم، الدهون بتاعه الجسم بتاخديها من الجسم وتعيدي المعامله بتاعتها والحقن بالنسبه لليدين بنفس الطريقه. عايز ارجع يا دكتور لموضوع اصابات اليد نتيجه الحوادث او نتيجه يعني حدوث مثلا استعمال مثلا زي سكين او خلافه. حضرتك نصيحتك ايه لا قدر الله الانسان يتعامل ازاي مع الاطراف دي لما يتعرض لهذه الاصابه؟ شوفي، هو الحاجه الاولانيه لازم نوقف النزيف عن طريق ربط المكان، وعن طريق انك انت ممكن تربطي ربطه جامده اللي ممكن تكون اصابه نزيفه جدا لدرجه ان النزيف يهدد حياه الشخص، فلا بد من ربط المكان باربطه معقمه وعرضها على اقرب مكان متخصص. الجراح هنا لازم ياخد باله من نقطتين، ياخد باله من الاوتار المقطوعه وياخد باله من الشرايين والاورده المفتوحه، واهم من ده وده ياخد باله من لو في اي عصب مقطوع او قطع كامل او قطع شبه كامل. لا بد ان يعمل التئام للعصب والتئام للاوتار والاورده تقدر الايد ترجع طبيعيه. لو سيبنا حاجه زي كده
وجينا نتعامل معاها بعد شهر وشهرين بتبقى العمليه اصعب. بدل ما بتدخلي في المكان الجراحي ممكن تمد جرح كبير قوي لغايه لما تجيبي بدايه ونهايه العضلات المقطوعه. عشان كده التدخل الجراحي المبكر بطبيب متخصص ممكن يرجع الايد لوظيفتها كما كانت ويبعد المريض عن عمليات تانية في المستقبل ممكن تكون العمليات فيها اثار جراحيه او منظر في الجلد كبير الى حد كبير جدا. هي دي النصيحه اللي نقدر نقولها لاي شخص في هذه المشكله. عايزه اتكلم يا دكتور عن الاصبع العملاق، لان جالنا على صفحتنا ايضا دنيا الجمال، بيتم التعامل ازاي معاه جراحيا والتخلص منه او عودته الى شكله الطبيعي؟ الحقيقه فعلا الاصبع العملاق ده مشكله. هو في الاصبع العملاق ليه نوعين. في نوع طفل يتولد مولود عنده اصبع عملاق بمجرد ولادته، تبص تلاقي ايديه الاثنين في احد ال10 صوابع في صباع فيه ضخم او صباعين في الايدين الاثنين. ده النوع الاولاني اللي هو بيكون ضخم مجرد الولاده ويثبت على كده. في نوع تاني لا، الاصابع طبيعيه وبعدين بعد 5-6 شهور او بعد فتره زمنيه معينه تبص تلاقي احد هذه الاصابع ابتدى يبقى ضخم وابتدى يتضخم. في كلتا الحالتين الطبيب الجراح بيتدخل على اساس ايه؟ اساسا لازم يحافظ على وظيفه الايد. فاذا قدر يتعامل مع هذا الاصبع العملاق بحيث ان هو يزيل ما فيه من زياده بالنسبه للدهون وبالنسبه للعضلات، فده اغلب شغلنا ان احنا نحافظ على الاصبع ونتعامل معاه. لكن قد يكون الاصبع ضخم ومتضخم لدرجه انه يعوق حركه اليد ويعوق الالتئام ويعوق كل هذه الاشياء، ونضطر في حالات كثيره جدا ان نتخلص من هذا الاصبع. اذا كان عملاق لدرجه انه يعوق الوظيفه بتاعه الكتابه، يعوق حركه اليد، يعوق انه يمسك حاجه وهكذا. ولكن دايما حكايه بطر الاصبع دي بتكون حاجه نهائيه خالص، اخيره خالص، بعد ما يكون الطبيب مشي مع المريض بتاعه وجرب معاه كل هذه التدخلات الجراحيه. طيب بالنسبه للشكل الجمالي للايد، حضرتك اتكلمنا عن حقن الايد بالدهون، هل في خطوات المفروض ان احنا نهتم بيها لشكل الايد او العنايه بالايد علشان ما نوصلش لمرحله التجاعيد، خصوصا اذا كان السن لسه صغير او سن مبكر على الكلام ده؟ برضه سيادتك زي ما احنا بنقول ان ده اخر خط ان احنا نحقن دهون، انما طبعا الاهتمام بالغذاء بتاعنا اللي فيه الخضروات الطازجه اللي هي المسؤوله عن تكوين اليد بما فيها من فيتامين أ، وايضا الاهتمام بالفاكهه الطازجه اللي فيها فيتامين ج اللي بيغذي الاوعيه الدمويه، ايضا الكريمات اللي احنا بنستخدمها دايما اللي هي بتحافظ على جمال ونضاره البشره، ونبعد على قد ما نقدر ان ايدنا دايما في الميه عمال على بطال، اللي هي بتبص تلاقي تعمل لك تشوهات في الاظافر تؤدي الى ما يسمى بالفطريات اللي هي ممكن تعوق الحركه وعين الاصبع الوارم وحاجات زي كده. كل دي حاجات الحقيقه صعبه جدا، لابد من الاهتمام الجمالي بالنسبه لليدين فيه. نلحق نرد يا دكتور بسرعه على بعض الاسئله اللي بتجيلنا على صفحتنا على الفيسبوك برنامج دنيا الجمال. الحقيقه جالنا ان احد الاشخاص بيعاني من مرض البهاء، هو عنده 40 سنه وعامله نقطه بيضاء بيتعالج منها بقاله 10 سنين، وعمل اشعاعات فوق بنفسجيه وجلسات وبرده ما راحتش. هو الحقيقه احنا سعداء بان احنا نتكلم في هذا السؤال. البهاء مرض ما نعرفش سببه ايه، قد يكون السبب عباره عن خلل في الغده الدرقيه الموجوده في الرقبه، وقد يكون السبب يرجع الى الحاله النفسيه، دي النظريه الثانيه، والنظريه الثالثه بتقول ان قد يكون خلل في الجهاز المناعي لجسم الانسان. الحقيقه مهما نقول من لوسيونات وكريمات، مهما نقول من التعرض للاشعه البنفسجيه، لا زال مرض البهاء موجود في مكانه. بالنسبه للتدخل الجراحي لجراحه التجميل، كنا الاول بنعمل جراحات نشيل المنطقه اللي فيها منطقه البهاء ونحط رقعه جلديه او نقفلها قفل مبدئي، والحقيقه دي كانت بتدي تحسن كبير جدا في حالات كثيره جدا. لكن لقينا ان تلت الحالات ممكن بعد مرور سنتين او شويه يرجع نفس اللون الابيض في نفس المكان، وده يؤكد صحه النظريه بتاعه الجهاز المناعي. عشان كده الجديد في الطب بالنسبه لنا في مجال جراحات التجميل عمليتين بيتعملوا في وقت واحد. العمليه الاولى ما يسمى بالمايكرو بيجمنتيشن، انك انت بتحقني صبغات نباتيه خامله واخده موافقه اعلى هيئات علميه في العالم سواء كانت الFDA او CE، تحقنيها في المكان حاجه قريبه من الوشم بلون يقرب للون الجلد، وفي نفس الوقت بتعملي زرع خلايا اللي احنا بنسميه سيلولار امبلانتيشن، اللي هي بناخد خلايا من الجسم نزرعها في الاماكن اللي فيها البهاء. العمليتين دول مع بعض اللي بياخد من اللون بتاع الصبغات بياخد، واللي بياخد من الخلايا اللي بتنتشر بياخد،
وفي كلتا الحالتين المريض بيستفاد بنسبه عاليه جدا. ما اقدرش اقول ان نسبه النجاح 100% او حاجات عاليه دي كده، لانها بتفرق من مريض لمريض، ولكن هذه الطريقه العلميه ادت لاحداث ثوره في علاج مرض زي مرض البهاء. ما ننساش ان الليزر ممكن يشتغل بنوع معين من انواع الاكزيما ليزر، لكن لا زال التدخل الجراحي التجميلي بزرع الخلايا وحقن اللون هو التدخل الامثل. موضوع الهالات السوداء لان جالنا اسئله عنها، هل بيتعالج بالكريمات يا دكتور والكمادات المعروفه، ولا الليزر ليه دور في الموضوع ده؟ شوفي، الهالات السوداء هي عباره عن سبب وراثي يتعلق بسمك الجلد. الأول نمنع الأسباب، قد يكون السبب التعرض للإضاءة الشديدة، قد يكون السبب القراءة في الإضاءة الخافتة، قد يكون السبب استخدام المسكرة وبعض الكريمات أسفل العين التي تعوق هذا الكلام. أيا يكون السبب، التعامل دايما عن طريق كريمات موضعية. ممكن خطوة أعلى يبقى الليزر ليه دور، لكن خطوة أعلى خالص جراحات التجميل لها دور عن طريق شد الجفون. بتبص تلاقي نفسك لما تشد هذا الجفن بيرجع وتستأصل الجزء الزائد من البشرة من اللون الأسمر. بتكون النتيجة دي عملية بسيطة ممكن تجرى، وتكون دي الحل الجذري النهائي إذا كانت الحالة مزمنة وامتدت لفترة طويلة. بشكرك جدا دكتور منير وليم لبيب، كبير جراحي التجميل. والمرة الجاية هنتكلم عن إيه؟ ممكن المرة الجاية نتكلم عن أورام الوجه. بشكرك شكرا جزيلا. وتابعونا مشاهدينا الكرام على صفحتنا برنامج دنيا الجمال على الفيسبوك، وفاصل ونواصل فقرات صباح الخير يا مصر.